أنا سميرة عندي 42 سنة متجوزة. طارق بقالي 15 سنة. جوزي عنده محل موبايلات في شارع الجمهورية، محل كبير كده ومشهور. بس المشكلة إن طارق بقى مدمن قهوة ودومينو، مش بيشوفني خالص، مش بيحس بيا، مش بيهتم بيا. بقاله 7 سنين ما بيقربش مني، وكل يوم قاعد في القهوة لحد بليل، ولما يرجع البيت يقع نايم على طول من التعب. أنا كنت بحاول أكلمه، بحاول أفهمه، بحاول أقرب منه، بس من غير أي فايدة. كنت ألبس أحلى حاجة عندي وأعمل نفسي حلوة قدامه، بس هو حتى ما بيبصش عليا. كنت بحس إني مش موجودة، كنت بحس إن قطعة أساس في البيت مش أكتر. كنت دايما أقوله يا طارق أنا ست وليه احتياجاتي، أنت كل يوم في القهوة وأنا وحدي في البيت، حرام عليك. طلقني علشان أروح أتجوز واحد راجل يعني يحس بيا، يشوفني، يسأل عليا، يهتم بيا. وهو يرد عليا ببرود ويقول لي يا سميرة عيب الولد يسمع، اصبري بس فترة وهتعدي، انتي عارفة ان الدنيا صعبة والشغل تعبان ومحتاج تركيز. انا قلت له يا طارق انا مش عايزة فلوس ولا عايزة حاجة، انا عايزة راجل يحس بيا، بس ده كل اللي انا عايزاه. الولد ده اللي هو خالد ابن صديقتي نادية اللي ماتت وسابته لوحده. نادية دي كانت أقرب صديقة ليا من أيام المدرسة، كنا زي الأخوات بالظبط، وكانت بنت طيبة قوي ومحترمة، وربنا ما رزقهاش غير بخالد، الولد الوحيد اللي كانت بتدلعه قوي قوي. لما نادية ماتت بالسرطان، والله العظيم قلبي اتقطع عليها، اتقطع على خالد اللي فضل لوحده من غير أب ولا أم. أبوه كان مات من زمان في حادثة عربية وهو صغير. خالد ده أنا بعتبره ابني بالظبط، كنت بحبه وبدلعه من وهو صغير. بس طبعا هو راجل دلوقتي عنده 23 سنة وطالب في كلية الطب سنة رابعة، وجسمه رياضي قوي قوي لأنه بيلعب كرة قدم في نادي الشباب، وطوله 185 سم وعريض كده ومفتول العضلات. بعد ما نادية ماتت خالد قعد لوحده في الشقة بتاعت أمه، وكان بيذاكر وبيروح الكلية. بس أنا كنت حاسة إنه محتاج حد يكون جنبه، محتاج عيلة. فضلت أتحايل عليه يجي يقعد معايا، بس هو كان رافض، وكان بيقولي لا يا خالة سميرة أنا كويس، أنا مش عايزة أتقل عليكي، أنا عارف إن عندك البيت وعندك جوزك وأنا مش حابب أزعجكم، بس أنا فضلت ألح عليه وأكلمه وأقوله يا خالد أنت ابني وأنت مش هتتقل علينا أبدا، وأمك وصتني عليك قبل ما تموت وقالت لي اطمني عليه يا سميرة، أنت الأخت الوحيدة اللي عندي، لحد ما أنا عيطت قدامه وقلت له تعالى اقعد معايا علشان خاطر أمك، علشان خاطري أنا كمان، أنا محتاجة ليك يا خالد، أنا حاسة إنك ابني الحقيقي اللي أنا ما رزقتش بيه. أول لما خالد دخل بيتي الموضوع اختلف. أنا عارفة إن جمالي وجسمي يعني مليان ومظبوط، صدر كبير وخصر رفيع ومؤخرة بارزة زي ما بيقولوا. مش بعمل حساب لحد في لبس في بيتي، يا دوبك جلباب بيتي خفيف خفيف كده من الستان الناعم ومفيش حاجة تحته، لا ستيان ولا حاجة. كنت مرتاحة كده في بيتي ومش متخيلة إن الموضوع ممكن يعمل مشكلة. ده كله كان ممكن يعمل مصيبة مع شاب لسه صغير زي خالد، بس أنا كان في دماغي حاجة تانية خالص. أنا كنت بعامله على إنه ابني مش أكتر، بس في نفس الوقت أنا كنت محتاجة أحس إني ست، محتاجة أحس إن في راجل في البيت مش زي طارق اللي دايما غايب. كنت بطلب من خالد حاجات بسيطة كده، يصلح لي الدولاب، يعلق لي الستارة، يجيب لي حاجة من فوق، يساعدني في المطبخ. وكان ولد محترم قوي، وكان بيساعدني فيه كل حاجة من غير ما يتكلم كلمة واحدة. من ساعتها بقيت ألاحظ حاجات كتير. خالد بقى يبص ليه بطريقة مختلفة، لما بمشي قدامه بيبص على جسمي، لما بتكلم معاه بيبص على شفايفي، لما بنزل ألبس الجلباب البيتي بيبقى واضح كل حاجة في جسمي، وهو بيبقى مش عارف يبص فين. وأنا كمان بقيت ألاحظ الموبايل بتاعه كل شوية بيبقى قايم ومش عارف يخبيه. وأنا بقيت أحس بحاجة غريبة جوايا، بقيت أحس إني بعمل كده عمدا. بقيت ألبس جلاليب أخف، بقيت أتحرك قدامه بطريقة مختلفة، بقيت أقعد جنبه على الكنبة وأقرب منه أكتر، بقيت أضحك معاه أكتر، بقيت أحكي له حاجات خاصة عني وعن حياتي. في ليلة من الليالي طارق رجع البيت الساعة 12 بالليل زي العادة، من القهوة تعبان وعايز ينام على طول. أنا كنت قاعدة في أوضة النوم مستنياه، وكنت لابسة قميص نوم شفاف كده علشان يمكن يحس بيا، يمكن يشوفني. بس هو دخل الأوضة حتى ما بصش عليا، راح غير هدومه ونام على طول. أنا قعدت جنبه على السرير وبصيت له، وكنت زهقانة منه وتعبانة منه، وبدأت أكلمه
قلت له: يا طارق، انت كده مش راجل، انت كده مش جوز، انت كده مش حد. انا بقالي 7 سنين محرومة يا طارق، 7 سنين وانت مش حاسس بيا. انا ست عندي سنان و40 سنة ولسه في عز شبابي، وانت قاعد في القهوة وانا لوحدي في البيت. هو فتح عينيه وبصلي كده وقال لي بعصبية: انت عايزة ايه بالظبط يا سميرة؟ انت عارفة ان انا مش قادر، انت عارفة ان انا تعبان. انا قلت له: لا، انا مش عارفة حاجة، انا عارفة انك مش حاسس بيا وخلاص. انت كده مش راجل، طلقني وخلصني. هو قعد على السرير وبصلي كده وسكت شوية، وبعدين قال لي: طيب بصي، انا عندي حل. هو قال لي: انت عايزة راجل صح. انا قلت له: ايوه، انا عايزة راجل يحس بيا. هو قال لي: وخالد ماله؟ خالد شاب قوي ولسه في عز شبابه، وانا شايفه بيبصلك بطريقة مختلفة. انا اتصدمت من الكلام ده. قلت له: انت بتقول ايه يا طارق؟ انت بتهزر، ده ابن صديقتي، ده زي ابني هو. قال لي: لا، انا مش بهزر، انا بقولك حل. انت عايزة راجل وهو محتاج ست وانا مش قادر اعمل حاجة. ليه ما تستفيديش بيه؟ انا والله ما هزعل، انا بالعكس هبقى مبسوط. انك مبسوطة؟ انا قلت له: انت مجنون، ده حرام، ده عيب، ده ابن صديقتي. هو قال لي: حرام عليكي ولا عليه؟ الراجل محتاج والست محتاجة وانا موافق، ايه المشكلة؟ انا سكت وما ردتش عليه، وطارق نام ونام على طول. بس الكلام ده فضل في دماغي، ما قدرتش انام. الليلة دي كلها كنت بفكر في خالد، بفكر في جسمه، بفكر في الموبايل بتاعه الكبير، بفكر في اني محرومة بقالي 7 سنين. كنت بحس ان جسمي كله نار، كنت عايزة حد يطفي النار دي. اليوم اللي بعده رحت لخالد علشان اتكلم معاه وافضفض له عن مشكلتي. خالد كان قاعد في اوضته بيذاكر. انا دخلت عليه وقعدت جنبه على السرير وقلت له: يا خالد، انا عايزة اكلمك في حاجة مهمة. هو قال لي: اتفضلي يا خالة سميرة، قولي. انا قلت له: انا عندي مشكلة مع طارق، مشكلة كبيرة قوي وتعبتني قوي. هو قال لي: ايه المشكلة يا خالة سميرة؟ انا تحت امرك في اي حاجة. انا قلت له: طارق بقاله 7 سنين مش عارف يشوفني ولا يحس بيا، دايما في القهوة، ولما يرجع يقع نايم ومش بيقرب مني خالص. خالد سكت شوية وبعدين قال لي: والله يا خالة سميرة، ده ظلم كبير ليكي. انتي ست جميلة قوي وجسمك حلو قوي، ومش معقول حد ما يحسش بيكي. انا اتفاجئت من الكلام ده، بس في نفس الوقت حسيت بفرحة غريبة جوايا. قلت له: انت شايفني حلوة يا خالد؟ هو قال لي: والله يا خالة سميرة، انت احلى ست شفتها في حياتي، وانا بصراحة من اول يوم دخلت هنا وانا مش عارف ابص لحد غيرك. قلت له: وبعدين يا خالد، انت شاب قوي ولسه صغير. هو قال لي: يا خالة سميرة، ده انا حريف والله، انا اقدر على الحريم لو 2 في ليلة واحدة، وده مش كلام فاضي، ده انا جربت قبل كده في الكلية. انا ضحكت وقلت له: يعني الموبايل بتاعك يقدر ولا صغير زي موبايل جوز خالتك؟ هو ارتبك كده ووشه احمر قوي. قال لي: يا خالة سميرة، انا زي ابويا. ابويا كان موبايله كبير قوي قوي، وانا موبايلي زي موبايل ابويا بالظبط، وامي كانت بتقول كده دايما. بس انا كنت بتكلم في صميم المشكلة بعد كلام كتير وضحك وهزار، وانا حسيت اني بقيت اقرب منه اكتر، وهو كمان بقى يتكلم معايا بطريقة مختلفة. قال: انا عايز احل المشكلة دي وخلاص. انا تعبت في اليوم التاني. خالد كان قاعد بالشورت بس في اوضته بتاعته، كان الجو حر قوي والموبايل بتاعه كان بارز كده، واضح قوي قوي. انا كنت رايحة اديله كوباية عصير، وانا وقفت قدام باب الأوضة بصيت على الموبايل ده، ومش عارفة ليه ما قدرتش ابعد نظري عنه، وقلت له: يا خالد، ليه موبايلك كده؟ الموبايل ده كبير قوي وجوز خالتك يعني ما عندوش كده. خالد بصلي وابتسم وقال لي: ده موبايل اصلية خالة سميرة، مش تقليد زي اللي عنده جوز خالتي. انا واحدة ضعيفة وانا شفت موبايله كده الكبير الواضح، وسخنت قوي قوي، وحسيت كده اني اتبليت مية كلها، وما بقتش عارفة اتلم على نفسي، وبدأت ألعب في الشاحن اللي كان في ايدي وانا داخلة اديله العصير. دخلت الأوضة وقربت منه وقعدت جنبه على السرير وقلت له: يا خالد، انا تعبانة قوي ومحتاجة لحد يحس بيا، محتاجة لحد يشحن البطارية بتاعتي. لما حاولت أبعد وأرجع لوعي لقيت خالد بيقولي: يا خالة سميرة، أنا عارف إنك عايزة، هو محتاجة وتعبانة، وأنا هريحك في كل حاجة. أنا كمان محتاج لك من زمان ومش قادر أبعد عنك. أنا اتصدمت، ضربته بالإيد على كتفه كده علشان أداري ارتباكي كده، بس بعدها رجعت ندمت. قعدت أعيط ومسكت إيده بإيدي الاتنين وقلت له: اوعى تسيبني وتمشي، أنا محتاجة لك قوي،
أنا بعتبرك جوزي تعرف تعمل معايا اللي جوزي مش عارف يعمله، بس يكون سر ما بينا. ياه حبيبي، أنا بحبك ومحتاجالك، محتاجالك كل ما بشوفك وأشوف موبايلك. ده ببقى عايزاك يعني تشحن البطارية وتشغل الموبايل. قلت له تعرف تشحن البطارية تعرف تشغل الموبايل. هو فهم الإشارة وفهم إن البطارية دي هي جسمي اللي بقاله سنين واقف محتاج شحن، وإن الموبايل بتاعه هو الحل الوحيد. أنا كنت عارفة إن مفيش رجوع وما كنتش عايزة أرجع. خالد كان قدامي والموبايل بتاعه كان قايم كبير قوي وكان واضح قوي قوي تحت الشورت، وأنا مش قادرة أبعد نظري عنه. وقلت له أنا سايحة ومش قادرة أقف. يلا يا خالد أنا معاك، بس بالراحة البطارية مش حملت. الحجم ده كله هو مردش بالكلام، قرب مني ومسكني بقوة بإيديه القوية وشدني ناحيته، وبدأ يبوس بوسات مجنونة كده على رقبتي وعلى شفايفي وعلى وشي كله. وأنا كنت بصرخ من الشهوة، بس صرخة مكتومة علشان محدش يسمع. بدأ يشحن البطارية زي ما اتفقنا. قرب مني أكتر ومسكني وشدني ناحيته وقال لي سيبيني، سيبيني أنسيكي اللي انت فيه، سيبيني أنسيكي جوزك، سيبيني أنسيكي السنين اللي فاتت كلها. قلت له ما تقوليش يا خالة سميرة، قولي يا حبيبتي، قولي يا سميرة، قولي يا عمري. وبدأ يقول لي كلام حب كتير قوي وكلام يجنن، وأنا كنت بتجاوب معاه وبقوله كمان وكمان يا حبيبي. دخلنا أوضة النوم، أوضتي أنا وطارق. خالد شني على إيديه زي الريشة وأنا لفيت رجلي حواليه، ودخلنا الأوضة وقفل الباب ورايا. خالد طلع الموبايل من جيبه وأنا شفته بعيني، وكان أكبر مما كنت متخيلة. كان كبير قوي قوي قوي، وأنا خفت شوية بس في نفس الوقت كنت عايزاه قوي. وبدأ يحط الموبايل في الشاحن وأنا كنت بصرخ، كنت بصرخ صرخة مكتومة من الإحساس اللي عمري ما حسيته في حياتي كلها. بدأ يدي الأولاني، وكل ما بيتحرك حركة كانت بتخليني أصرخ أكتر وأكتر. وبدأ يقول لي كلام حب كده وغرام، والله الجنون ده كله. وأنا بقيت أرد عليه وأقول له ثانية يا حبيبي، ثانية يا روحي، ثانية يا عمري، أنت أحسن من جوزي 1000 مرة. إحنا في عز المشهد وفي عز ما خالد كان بيديني التاني، وأنا كنت مش مصدقة نفسي، مش مصدقة إن ده بيحصل معايا فعلا. فجأة الباب اتفتح وأنا ما كنتش قفلته كويس. راحت عيني كده على طارق اللي دخل علينا. أنا جمدت في مكاني وخالد كمان وقف وجمد. كنت متوقعة إن هيقتل طلاق فضيحة، مصيبة كارثة. لكن طارق اتبص لنا كده بهدوء ودخل الأوضة وقفل الباب وراه. هو قال لنا زي ما انتوا هجيب الكرسي وهتفرج عليكوا واشوف الراجل الحقيقي بيعمل ايه، بس لو ما طلعتش راجل يا خالد يلا معاها، انا هقتلك. لازم تخليها تصرخ، لازم تخليها تنسى نفسها. الكلمة دي بحد ذاتها خلتنا ننفجر. انا اللي كنت في حالة يعني توتر وخوف اتحولت لأنثى مجنونة ووحيدة وشرسة. بدأ خالد يزيد السرعة شوية ويديني بقوة أكبر. ساعتها قلت لجوزي وهو قاعد على الكرسي بيتفرج علينا، شفت الرجالة يا طارق، شفت اللي انت مش قادر تعمله أي حاجة، شفت الموبايل الحقيقي اللي بيشحن صح، اللي 20 دقيقة متواصلة. اللي أنا حسيت بيهم طارق كان مستمتع جدا وكان مبسوط قوي وبيشجع خالد. أيوة كده يا خالد، شحن البطارية كويس، اكسر عينيها، خليها تصرخ، خليها تعرف إن في رجالة بتشحن صح، اديها كمان، ما تبطلش المنظر. كان جنان جنان فعلا. راجل قاعد بيشجع شاب صغير على مراته، والسرير بيهز بيهز قوي. كل ما خالد كان بيزود السرعة وانا كنت بصرخ وبصرخ من الشهوة ومن الإحساس. وطارق جوزي يقوله يلا كمان اديها تاني، ثاني، ثالث، رابع، ما تخليهاش تاخد نفسها. استمر خالد في شحن البطارية لحد ما انا قلتله كفاية كفاية، انا مش قادرة اكمل، ولا اقولك كمل شحن علشان البطارية تتملي خالص، وعلشان البطارية بتاعة الموبايل تتملي بالكامل. وفجأة لقيت كمية شحن نازلة من الموبايل بتاعه رهيبة، رهيبة جدا، كمية كبيرة قوي. والشحن بتاع الشاحن لسه ما جاش، الشحن بتاع الشاحن لسه موجود، ولكن شحن البطارية اللي جه الأول كان كتير قوي. قلت له يا مجرم، يا مجرم، انت مش ناوي تجيب الشحن بتاعك ولا ايه؟ علشان يعني خاطر نديله كله في البطارية. وبدأ يديني الأولاني مرة كمان لغاية الشحن التاني ما نزل من الموبايل. بعد فترة قصيرة خالد وصل للذروة مرة تانية، والشحن نزل بغزارة شديدة، نزل كله في البطارية، وأنا كنت خلاص مش قادرة على نفسي. وبعد ما خلصنا خالد كان تعبان ومرهق قوي، وأنا كنت فرحانة جدا ومبسوطة قوي قوي.
قمت من على السرير وأنا مش قادرة أمشي كويس، وحضنت طارق بقوة وقلتله: شفت الرجالة يا طارق، شفت اللي بيحصل لما يكون في راجل حقيقي، شفت الفرق بينك وبينه. طارق بص لخالد وقال له بانتصاره بفخر: انت الشاحن بتاعنا يا خالد، البطارية مش هتشتغل غير بيك، انت هتفضل معانا وهتشحن البطارية كل ما تحتاج شحن. الموضوع استمر فترة طويلة قوي، وخالد فضل قاعد معانا في البيت كل يوم، والتاني كانت البطارية بتحتاج شحن أو يعني صيانة أو قطع غيار جديدة. وطارق جوزي كان بيشجعنا وبيطلب مني أكون مبسوطة دايما، وكان بيقول لخالد: لازم تخلي خالتك سميرة مبسوطة، لازم تشحن البطارية كويس. لكن بعد فترة خالد بدأ يحس بالذنب، أو يمكن حس إن العلاقة دي بقت واجب ثقيل عليه، أو يمكن حس إنه بيعمل حاجة غلط قوي وإنه بيخون أمه اللي ماتت. فجأة في يوم من الأيام قرر إنه يسيب البيت ويرجع شقته الأصلية بتاعته. أنا زعلت جدا قوي، وحسيت إن حياتي هتبقى فاضية تاني. وطارق كمان حس إن الشاحن بتاعهم هيسيبهم، وإن البطارية مش هتشتغل تاني. راح طارق لخالد وقاله بهدوء: حد زعلك يا خالد؟ إحنا عملنا حاجة غلط؟ قاله: لأ أبدا، بس أنا حاسس إني عايز أرجع شقتي، عايز أبعد شوية، عايز أفكر في حياتي. خالد كان عايز يبعد عن الذنب، عايز يبعد عن الإحساس بالذنب اللي كان بيقتله من جوه. قال له طارق: تمام يا خالد، أنا فاهمك، بس البطارية هتفضل تحت أمرك، ومنين ما تحتاج سميرة لشحن هي هتجيلك لحد بيتك، أو هتتصل بيك وانت تيجي. ومن ساعتها خالد رجع بيته ورجع شقته. لكن السر اللي بينا لسه عايش ولسه موجود. أنا كل فترة بتصل بيه وبقوله: يا خالد، البطارية عايزة شحن البطارية. وقف التاني وهو يجيلي بسرعة وينسيني كده 7 سنين من الإهمال والحرمان. ودلوقتي بعد ما كل حاجة خلصت، أنا اللي بحكي لكم القصة دي أنا عايزة أفهم إيه اللي وصلني أنا وخالد للحال ده، وإيه اللي يخليني أسمح بلعبة البطارية دي وفي بيتي الخاص، ومع مين بالظبط؟ المذنب مين فينا؟ خالد رجع شقته، ساب البطارية وسابني، وأنا عارفة كويس قوي إنه اتصدم لما عرف إن كل ده كان خطة مرسومة من البداية. اتصدم إن كل ده كان خطة محكمة من جوز خالته ومني أنا كمان، علشان نستغله ونركب على البطارية ونشحنها. أنا اللي كنت عايزاه من